إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض ملة إبراهيم حنيفا وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. اللهم منك ولك بسم الله بسم الله الله أكبر. اللهم تقبل مني كما تقبلت من حبيبك محمد وخليلك إبراهيم عليهما السلام.